هنا انباري انباري رجعي. المهم والست شنيفر كانت جايه تعمل حفله في اسكندريه وجات الفرن تشتري عيش زي ما خليق ربنا وشافت العبد لله كانت الهيئه غير الهيئه. شوف انا جميل جمال غريب دلوقتي، الاول كنت احلى قمر قمر. بصت في عينيا كده وبدات قصه الحب. هتتجوزوا امتى بقى؟ ان شاء الله هنتجوز. حبينا بعض حب عظيم، حب ما حبهوش سيد لسيده ولا عنتر لسيده ولا روميو لسيده، وقررنا ان شاء الله نتجوز. انا مش مستريح لكم. لا انتوا بتتريقوا عليا. تعبت بقول لك تعالي، تعبت تعالي هنا بقول لك تعالي. انباري انباري رجعي، تعالي تعالي بقول لك انباري انباري ارجعوا. انا ان شاء الله هتفركش الاسره وهيتمكم وانا عايش. بس انتوا مش مصدقين صح؟ طيب مش بتعرفوا تسمعوا راديو؟ عندكم راديو؟ عندنا يا بابا، انت اللي جايبه. انتوا بتكلموني وانتوا بتضحكوا ليه؟ وانا اتجننت؟ انا هثبت لكم. استنى اهي قناه الاف ام. النهارده يا جماعه عرفنا خبر الموسم، المعلم حنف الفران من الشرابيه رفع راس رجاله بلدنا كلهم وهيعقد قرانه على مين؟ على جينيفر لوبيز. الله يخرب بيت الاكسنت بتاع الدوله اللي باظ. اسمها جينيفر لوبيز يا بهيم انت كمان، اسمها ست جينيفر. جينيفر انا اسف يا معلم حنفي، انتوا مصدقين يا جماعه جينيفر لوبيز هتتجوز المعلم حنفي الفران؟ وعلى فكره الخبر ده حقيقي مش اشاعه، والمعلم حنفي لسه مأكد الخبر بنفسه. ومعانا اتصال من مودي صديق البرنامج. انا بتصل عشان ابارك للمعلم حنفي الفران واقول له دي ضربه معلم وخطوه مؤثره نحو فتح اسواق مخابز بلدي في الخارج. يلا غوروا في داهيه قبل ما امكم كمان يغمى عليها واخلص منها. هتجوز يعني هتجوز ان شاء الله على انقاض الاسره دي. يا انا يا انت النهارده يا حنفي، يا انا يا انت النهارده يا حنفي. هو قتلتهم يا حنفي؟ انت فين؟ انا اهو. انت هنا يا اخويا. فين يا حنفي؟ يا حنفي لايمها يا حنفي. مش لايمها، عديها النهارده يا حنفي بدل ما اجيب اجلك. مش هعديها وهتجوز شنيفر. طب بص يا حبيبي، ايه؟ انا مش هقتلك ولا هذبحك ولا هخلوك. امال ايه حنفي؟ ايه عشان خاطري ايه؟ نبتدي انا وانت صفحه جديده النهارده. صفحه جديده ايه؟ انا فاضل لي ثلاث صفحات في حياتي عايز اعديهم مع شنيفر. شنيفر يا حنفي. ايه يا حنفي؟ عديها يا حنفي. وربنا ما يعديها. هتعمل ايه يعني؟ بقول لك عديها يا حنفي. بحبها يا اخي بحبها. صوتي. طب بص يا حنفي، انت عادل كده وانا هعدل لك الطاقيه يا عينيا. بص لي يا حنفي، اديني بصيت لك يا وليه. انا باصص فين؟ انا بكلمك كده انا باصص لك وانت بتبص لي بالسن. عيط هقهرك وهتجوزها يا حبيبي. اتقهري. طب بص يا حنفي. ايه؟ بص يا حبيبي، انا قلت لك هبتدي معاك صفحه جديده. هكتب لك العشر فدادين اللي حيلتي. هعمل بيهم ايه؟ هجري فيهم وانا فلاح؟ انا بحبش نيفر بحبها يا حنفي. ما تقولش الكلام ده قدامي. هقوله يا واد هعجلك. يا واد ارفعي ايدك. طب ارفعي ايدك. اقعدي بقى اقعدي اقعدي بقى اقعدي. طب بص يا حنفي، يا وليه كل شويه بص بص وانا بص فين؟ انا بص لك. عايزه ايه؟ عايزه ايه يا مجنونه يا بنت المجانين؟ هتجوزها. اتجنني انت لسه شفت حاجه؟ انا عايز اشوف. بص بقى الحكايه. بص دي يا بنت المجنونه، يا امكم اتجننت. ام حوش عني يا ولد الكلب. طب ارفع ايدك، ارفع ايدك عشان تعرف. انت اللي انت ترفعي. ارفع اقعدي بقى اقعدي بقى. فلقني يخرب بيتك. طب بص بص برضه الحكايه. بص دي وانا اعمى وليه؟ ما انا شايفك. عايزه ايه؟ عايزه ايه؟ هتجوزها وهقهرك انت. اوعي. بص بقى انت النهارده هتجيب اجلك يا حالك. حد يخلص حد في الخناقه دي؟ اتفولت قوي. يخرب بيتك. Please welcome a beautiful and versatile entertainer and actress, Jennifer Lopez. In the multiple Oscar-nominated film Crash, many strong and opposing feelings are brought to the surface. Prejudice and tolerance, forgiveness and resentment, sin and redemption. In the opening scene, we are told that people feel so isolated these days. The thought is echoed in the dark and reflective song from Crash called In the Deep. With music by Michael Becker, the nominated song In the Deep will be performed tonight by the woman who also wrote the lyrics as well as the music, Kathleen Bird York. يا نهار اسود
كيداهم وربنا كيداهم. مهما تتنكري جنابك المدلدلة كشفتك خلاص. يا ترى هتعمل فيها ايه؟ The thought is echoed in the dark and reflective song from Crash called In the Deep with music by Michael Becker. لا انا كده باذي اللي بحبها. انا هنسحب بالحب ده. ما اقدرش اذيك يا جنيفر، ما اقدرش. انا حاسس ان انا قاعد في حته غلط. ايه ده؟ انت مجنونه ولا ايه؟ ما كرسي فاضي قدامك، ايه اللي قاعدك مكاني؟ ايه القرف ده؟ ما تخافيش يا حلوه، انا قلبي حنين، حموتك بالراحه حته حته هقطعك. يا صحيح ذبحوا المعلم؟ صحيح ذبحوك يا معلم؟ ذبحوني ايه يا ابن العم؟ ايه، ما انا رقبتي في جسمي قدامك. خلينا نشوف البلوه دي بقى. اوعى كيداهم. ايه دي؟ مستهدي بالله، ايه اللي جرالك؟ اوعي تمسيها بالسكينه اللي خليتك زي الزفت. انت اتجننت يا ام العيال. اتجننت دي كلمه قليله من اللي شفته منك يا حنفي. ده انا قلبي ده شايل ومعبي منك بلاوي. ده انا فوتت لك كتير، جوازه واتنين، واقول يا بنت عدي عشان المركب تمشي، لكن انت ما بتتهدش، ما بتهمتش ولا ايه؟ جرالك ايه؟ خلصت يا اخويا عن نسوان المحل ورايح تلقط لي من بره بقالش نفر ايه؟ ايه ما قطعتك يا بنت اللذينه انت؟ بصراحه يا كدام انا ليا حق، انت السبب. انا بصراحه مقهور في بيتي، مش حاسس ان انا راجل في بيتي. انا حاسس ان انا راجل في الفرن بس. انا عامل ازاي في الفرن يا اسد يا معلم؟ اما بدخل على الرغيفه بتعمل ايه؟ بتنط في الاكياس يا معلم. مين اللي بيلسع الزبان بالقفان يا ايدك الحلوه دي يا معلم؟ اسلوبك الوحش يا كيداهم هو اللي خلاني ابص للمستوى الرخيص زي جنيفر وامثالها. اهدي بقى، اهدي وعقلي. انت عندي احلى من جنيفر وارق من جنيفر واطعم من جنيفر. صح يا واد؟ بصراحه لا يا معلم. صح يا معلم، صح. شفت الكلام الحلو؟ ما اثرش فيك بذمتك؟ لا اثر فيا يا حنفلف. اول مره اسمع منك الكلام الحلو ده يا حياتي. عشان شفت دموع الحب في عينيك يا كوكو. بس انا ما عيطتش يا حنفلف. امال مدمعه ليه؟ اصل نور اللمبه ضرب في عينيا يا عينيا. الف سلامه عليكي وعلى عيونك يا حلوه. تعيش لي يا حنفلف. تعالي يا كيداهم، نرجع عشينه جميله كيداهم ونقعد في فرننا يا حياتي. يلا حطي لي في حمايتين زي زمان وولعيهم ونتفرج على افلام رعب. وايه كمان يا حنفلف؟ وكل السعاده عوضك عن كل الايام السوداء اللي وريتها لك يا حبيبي يا حنفلف. ده انت اللي حبيبتي يا حضره الضابط. المتهمة حضرة الضابط اهي، كانت عايزة تقتل خطيبتي الآنسة جينيفر لوبيز. جينيفر لوبيز؟ حضرتك مين إن شاء الله؟ الباتشينو؟ لا مش للدرجة دي، مش للمستوى ده، أنا المعلم حنفي برضه. اتفضل القضية كاملة بالسلامة. كده يا حنفي، كده تسلمني للضابط يا حنفي. يلا مجنونة. مجنونة إيه؟ ولا يلا مجنونة. يلا يا هبلة، خدوها. بالسلامة بالسلامة حضرة الضابط. أنا لازم أجي أخدم العدالة للآخر، أنا بحب أخدم العدالة والحكومة. أنا عايز أبلغ على الواد دوت، بيبيع خرشوفة يا باشا وكل خرشوف. الناس عارفة. كل الناس كمان تبيع خرشوفة. والله بيبيع خرشوفة. يا حبيبي. بتبيعني عشان كنتالوب يا معلم. يلا يا واد من هنا، سيبونا بقى غرف ده، خلونا نعيش مع القمر دي. إحنا آسفين للي حصل. معلش، وليه مجنونة معلش، بس هعوضك يا جميل. أوعى سواق تطلع تحتيك.